شمئون، عودة إلى تعلم اللغة الأشورية المعاصرة. أبونا شمعون، فرجينا شو بجعبتك، تفضل. نعم يا، خلي أشارككم الصفحة وال أقطع الصوت من عندي علشان يطلع واضح عندي. الصوت. أيوة أيوة، ظهر ولا ظهر؟ ظهر ولا لا؟ ظهر ظهر ظهر. okay. إيه. okay. أنا أنت شايف صورتي من عندك مش هيك؟ لما هيك كبره كله لا. لأنه أنت ما تعرف تشوف مثل هيك. أيوة أيوة أيوة. لا. بس ما بتبين صغيرة صورتي فوق؟ لا، عند ما هيك عملوا كبروا كل الشاشة، لا ما تبين. مو مهم، على كل يعني أنا إذا في مشكلة أنا بشعل الميكروفون عشان ما يطلعش تخشي. إيه. يا okay okay okay. فنحن طبعا كنا في الحلقة السابقة وصلنا إلى هون الماضي البعيد، الماضي التام انتهينا منه بكل أنواعه. جينا على الماضي البعيد واللي هو الماضي الأخير، يعني من الماضي الستة اللي عندنا أنواع، النوع الأخير وهو الماضي البعيد، دعوة الرخيقة، ماضي البعيد remote past، ويشير إلى فعل وقع في وقت بعيد من الزمن الماضي، ويصاغ من الماضي غير المحدد بزيادة المقطع وعليه، أي كتيوة ونوى. من الماضي غير المحدد إيوه كتيوة ون، أخذناها قبل، كتيوة ون، فصير ماضي البعيد كتيوة ونوى، نزيد عليه هذه الو بالنهاية. يعني كتيوة ون كتبت، كاتب أنا، كتيوة ون وكنت قد كتبت. okay. وأدنى مثال لثلاثة أنواع من الأفعال الماضي نعملها نصرفها في هذا الماضي. الثلاثي السالم مثال كاتب يكتب، أيضا نفس الأفعال نأخذ. والثلاثي المعتل نأخذ الفعل هاوي يصير، والرباعي همزم يتكلم. فيكون نطبق هذه سهل، هو من كتيبة ون السابق يكون كتيبة ون و، كتيبة ون و أنا كنت قد كتبت، كتبت ون و أنا كنت مؤنث قد كتبت، كتيبة وتوا أنت كنت قد كتبت، كتوت وتوا أنت كنت قد كتبت، كتيبة وكان هو كتب، كان قد كتب، كتوت وكانت قد كتبت، كتيبة وخ، كتيبة وخ و، كتيبة وخ و، كان كنا نحن قد كتبنا، كتيبة و كنتم أنتم قد كتبتم، كتيبة واو كانوا قد كتبوا. أبونا عندي سؤال. نعم. هل ممكن نضع الضمائر في البداية، بداية الفعل؟ لا. okay، هذا هو كله. لا، ما هذه ممكن. كمل. هنا الفعل الرئيسي بصفة لا. okay يا okay. هسه نروح على المثال الثاني، هو هاوي لفعل معلول الآخر، معتل الآخر، يصير هاوي يعني يصير. هوية ونوا كنت قد صرت، قد صرت. ويت ونوا للمؤنث، وية وتوا أنت، ويت وتوا أنت، وية وهو، ويت وهي، وية وخوا نحن، وية وأنتم، وية واو آني هم هم. فعل الرباعي همزم يتكلم، همزم ونوا أنا، همزمت ونوا أنا مؤنث، همزم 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 وتوا أنت مذكر، همزمت وتوا أنت مذكرة مؤنثة، همزم وهو، همزمت وهي، همزم وخو نحن، همزمة وأنتم سواء مذكر أو مؤنث، همزم واو هم سواء مذكر أو مؤنث. بهذا نكون قد انتهينا من هالست أنواع الماضي الحقيقة، اللي قسم منها موجودة في لغة أخرى، قسم منها ما موجودة بهالصيغة، يعني صيغة شوية غريبة، ولكن موجود يعني الشيء اللي يقابلها بالمعنى. تمام؟ okay. فهلا أنا هون عملت جدول سريع، واحد يريد يرجع سريع يشوف شلون يكون هل هذه جدول حول تصريف الأفعال في جميع أنواع الماضي. لوخا السرعة سعران بكل بصلة زونة الداور. Tablet on the conjugation of the verbs in all types of the past tense. تمام؟ okay. هنا خلي لازم أصغره حتى يطلع كله كله. لا منيح هيك، هيك منيح. شوية أصغره. ايه صغره شوي، صح، شوية حتى يطلع كله. أشوف وينه هذا ال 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 على أقصى اليمين تحت. أيوة بس okay. أيوة أيوة هنا. نعم. أيوة أيوة، بس أريد أجيبه شوية هيك. ليش ما كيجي في هالطرف؟ كمان صغرة، كمان صغرة يجوز كمان. لا مو هذا لازم يجي. شوف هون، شوف إيه ليش ما كيجي؟ من تحت لازم. هو هذا هو، أو من اليمين. أيوة هون أيوة، هون بالعكس بالعكس. أيوة هذا كنت هاي أذنه لازم أسحبها أذنه حتى. أيوة أيوة أيوة. أيوة هون طبعا فيما يلي يكتب تصريفات الفعل في جميع أنواع الزمن الماضي آخذا فعلا واحدا من كل نوع ومعطيا مثالا تصريفه. تمام. فعل ماضي غير التام عيادايا، المستمر سعرانايا، البسيط بشيطة، غير المحدد لم تخمة، التام مقدمة، البعيد رخيقة. فكل نوع. ثلاثي سالم أخذت مثال بارش، هذا اللي أخذناه دائما يفرز، فيصير كي بالتام بالغير التام يكون كيبرشنوة، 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 كيبرشتوة، كيبرشتوة، هاي الأشخاص المختلفين. والمستمر سعرانايا ببراشة ونوة، ببراشة ونوة، ببراشة ونوة، ببراشة وتوة، ببراشة ببراشة وتوة، ببراشة وببراشة ونفس الشيء، ببراشة وخوة، ببراشة تنوة، ببراشة واو. نفس كنت أنا. هذا مستمر. والماضي المحدد البسيط أو المحدد بشيطة برشلي، برشلي أيضا المؤنث، برشلخ أنت، برشلخ أنت، برشلة هو، برشلة هي، برشلا نحن، برشلخ أنتم، برشل هم. هلا فكرة فقط، البشيطة هو اسم الترجمة الأشورية والسريانية والأرامية للعهد القديم والجديد. بشطة، بشطة لأنه مؤنث، بشطة، بشيطة بسيط، بشطة بسيطة. أيوة أيوة، فقط إذا سمعتوا فيها مشان تعرفوا، لأنه هذا هو يعني النسخة البسيطة أو الترجمة البسيطة للآرامية البسيطة يعني. أيوة أيوة يعني بريشلي. okay هذا البسيط. ولم تخمة غير المحدد برشوالي، برشوالي غير محدد فزمان برشوالي يعني أنا فرزته فمرة إمتى ما المهم بالماضي. نفس الشيء للمؤنث برشوالي أنا، برشوالخ أنت، برشوالخ أنتي، برشوالي هو، برشوالة هي، برشوالا نحن، برشوالوخ أنتم فصلتم أو فرزتم، برشوال هم فرزوا. okay. أما التام، الماضي التام بريشيون، أنا قد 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 فرزت بريشيون، برشتيون. ها ليش هون يكون هاي؟ لأنه هون هذا اسم مفعول فيعامل معاملة صفة، لذلك يصير مؤنث. بالنسبة للشخص المؤنث ياخذ صيغة المؤنث. برشتيون، بريشيوت، برشتيوت، بريشيله هو، برشتيله هي، بريشيوخ نحن، بريشيت أنتم، بريشن هم. ما في مذكر مؤنث في الجمع. الأما البعيد بريشيونوا، بريشيونوا. كنت قد فرست بريشتونوا أنا مؤنث، بريشوتوا أنت، بريشتوتوا أنت، بريشة وهو، بريشتة وهي، بريشة وخوا نحن، بريشة وأنتم، بريشة وهم، بريشة وهم. يعني شوف هذه عندنا مثلا Präteritum هذا يعني الماضي هذه البسيط، يعني يقابل تقريبا بريشتي بريشلو. و imperfect هذا المستمر هو andavo، venivo، I was going، I was coming، I was eating. Okay، I went هذا ماضي البسيط بريشلي I went، بريشون و I was going. كيبرشن و هذه ما في بالانجليزي، ما اظن بالماضي يعني يكون simple past، ما تجي هي هذا البسيط هذا بالانجليزي بريشلي went. وايضا عندهم بالانجليزي perfect I have، تمام، I have gone، I have yeah، I have gone، I have eaten، I have ate. بعدين Plusquamperfect هو I had gone، I had هذه، فيقابل هذولي، تمام. فعندهم هم 4، نحن هون 6 عندنا. والعربي عنده ما يعني أنا أكلت، هذا البسيط أكلت، كنت قد أكلت، يمكن هذا التام، كن أيوة، ما أعرف بعد أكثر في العربي يعني. وبعدين نجي نحن على هذا الثلاثي السالم بارش أخذنا مثال يفرز. إذا كان ثلاثي المعتل أخذنا كمثال آمر يقول كي أمر، نفس الشيء، شوف نفس الشيء، فقط يتغير هذا الفعل هو. أما البقية اللي المساعدات هم نفسها في كل الأهل. كي أمر وكي أمرا وأنا مؤنث، كي أمرت وأنت، كي أمرت وأنت كنت كي أمر وهو، كي أمرا و كي أمرخ و كي أمريت و كي أمري، وكانوا يقولون بمارون و أنا كنت ما زلت أقول بمارون وبمارون وبقية الأشخاص. والبسيط هو مري، قلت مري، مري أنا قلت، أنا مذكر، أنا مؤنث، نفس الشيء مري أقول أقول، مرخ قلت أنت، مرخ قلت أنت، مر قال هو، مر قالت، مرا قلنا، مر قلتم، مر قالوا. أيضا مروالي أنا كنت قد قلت بالعربي مروالي، مروالوخ، مروالوخ، هذه إلى ميرون أنا قائل، أنا قائل هيك، أنا انتهى قائل، أنا قايل قايل هالشيء هذا. ميرة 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 لميرة ميرة ونوا كنت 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 قايل، أنا كنت قايل هالشيء هذا، كنت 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 قلت، كنت قد قلت، أيوة ماضي بعيد جدا. okay، فهاي هاي هاي الثلاثي المعتل. أما إذا كان ثلاثي المعتل الوسط قائم يقوم أخذناه كمثال، فنفسه كقيما، كقيما و كقيما و كقيمت و كقيما. الحاضر بتاعه نفسه هذا عنده حاضر كقيما بدون و، تمام؟ تذكر كان الحاضر البسيط هو أو الاعتيادي كقيما، أنا أقوم، كقيما و كنت أقوم، كقيما و كقيمت و وإلى آخره. والمستمر نفس الشيء بقيامة ونوا، قائم يصير قيامة، اسم الفعل هون، اسم الفعل هذا، بقيامة ونوا كنت أقوم، كنت ما زلت أقوم عندما أتيت، أنا كنت بقيامة ونوا، بقيامة وتوا، بقيامة وتوا وإلى آخره. نفس المسألة، بس هذه قم لي الماضي البسيط، قم لي، قمت، انتهى، قمت، قم لي، قم لو، قم لي، قم لخ، قم لخ، قم ل، قم لا، قام هو، قملا، قمنا نحن، قملوخ، قمل. قمت، قمت، قم، قمت أنت، قامت، قمت أنت، قمت أنت، قام هو، قامت هي، قم، نحن قمنا، أنتم قمتم، هم قاموا. okay، فنجي على القم والي. قم والي أنا نهضت أو قمت، قم والي، قم والي نفس الشيء، قم والوخ، قم والوخ. بعدين قيمة ون أنا قائم، زمان قائم. قمتون قائمة، قيمة قائم، قائم، قائم أنت، قمت قائمة أنت، قيمة القائم هو، قمت قائمة هي، وإلى آخره. قيمة وكنت كنت أكون قائما، كنت أكون بالعربي، كنت تكونين قائمة، كنت هيك وإلى آخره. أيوة. والثلاثي معتل الآخر أخذنا فعل شاتي معتل يشرب، كشاتنوا كنت أشرب، كشتينوا، كشاتتوا، كشتيتوا، كشاتيوا، كشتياوا، كشاتخوا، كشاتيتنوا، كشاتيوا. بشتاي ونوا ما زلت أشرب، بشتاي ونوا أنا المرأة، بشتاي وتوا كنت أنت تشرب، بشتاي وتوا أنت، بشتاي وهو، بشتاي وهي، بشتاي وخوا نحن، بشتاية وأنتم، بشتاي وهم. اشتيلي هذا البسيط، اشتيلي شربت، اشتيلي شربت أنا مؤنث، اشتيلخ أنت، أنت، اشتيلخ أنت شربتي، اشتيل شرب، شرب هو، اشتيل شربت هي، اشتيلا شربنا نحن، اشتيلوخ شربوا هم، اشتيل شربوا، اشتيلوخ شربتم أنتم، اشتيل شربت شربوا هم. هذه ما شو خرافة بيها أستاذ سامي؟ هاي مو خرافة، هذه هاي لغة يستعملها ناس تقريبا نص مليون شخص اليوم حول العالم يوميا في كلامهم. اشتيوالي شربت أيضا صيغة أخرى، اشتيوالي، اشتيوالوخ، اشتيوالخ، اشتيوالي، اشتيواله، اشتيوالا، اشتيوالوخن، اشتيوال. شتيون شارب أنا، تقول تعال اشرب، لا أنا شارب، يعني أنا شارب already مسبقا شاربا. شتيتيون شاربة، شتيتي شتيوت شارب أنت، شتيتيوت شاربة أنت، شتيل شارب هو، شتيتل شاربة هي، شتيوخ شاربون نحن، شتية شاربون أنتم، شتينا شاربون هم. شتيوخوا، شتيونوا كنت شاربا، شتيونوا، شتيتونوا، شتيوتوا، شتيتوتوا، شتيوا، شتيتتوا، شتيوخوا، شتيتنوا، شتيوا. okay. ثلاثي معتل الأول والوسط يائر يجرؤ، كيارنوا أنا كنت أجرؤ، كيارنوا، كيارتوا، يعني عادة أنا بالماضي كان عادة كنت أجرؤ أن أقول هيك وهيك هيك، كنت هذا كنت مستمر على شيء، يعني كنت معتاد على الشيء، فاعتيادي وعادة. كيارتوا، كياروا، كيارخوا، كيارخ، رخوا، كياريتنوا، كياريوا. بياري ونوا أنا كنت مستمر بالجرأة. بياري ونوا، بياري ونوا، بياري وتوا، بياري وتوا إلى آخره. يري هذا البسيط، هذا يري اللي يقابل العربي بالضبط جرئت. يري أيضا المؤنث، يرخ جرئت أنت، يرخ تجرأت، لا تجرأت العربي بالضبط. ير تجرأ هو، ير تجرأت هي فقالت هيك هيك هيك. يرا تجرأنا نحن بأن نقول أن نقف هيك أمام. يروخن تجرأتم أنتم، ير تجرأوا هم. أيوة. فالآخر يقول الغير المحدد، الماضي غير المحدد، يروالي تجرأت أيضا لكن بصيغة أخرى هي. يروالي، يروالخ تجرأت، يروالخ تجرأتي، يرواله، يرواله، يروالا نحن، يروالكم أنتم، يروال هم. يريون أنا متجرئ. ها شوف تعال تجرأ، تقول أنا متجرئ، أنا متجرئ. يرتيون، يريوت، يرتيوت، يريلي، يرتيلا، يريوخ، يريتون، يرنا. يريونوا أنا كنت قد تجرأت مرة لما صار هيك هيك تجرأت وقلت هيك. يرتيونوا، يريوتوا أنت، يرتيوت أنت، يرى وهو، يرتي وهي، ܝܪܘܚ نحن، ܝܪܬܘܢ أنتم، ܝܪܘܘ هم. okay، ثلاثي معتل الأول والآخر ܝܡܐ، ياء وألف اثنيناتهم حرف علة. ܝܡܐ يحلف يعني. ܟܝܡܢ ܗܘܐ أنا كنت أحلف. ܟܝܡܝܢ ܗܘܐ أنا امرأة. ܟܝܡܬ ܗܘܐ أنت، ܟܝܡܝܬ ܗܘܐ أنت. ܟܝܡܐ ܗܘܐ هو، ܟܝܡܝܐ ܗܘܐ هي، ܟܝܡܚ ܗܘܐ نحن، ܟܝܡܝܬܘܢ ܗܘܐ هم، ܟܝܡܝ ܗܘܘ هم، ܟܝܡܝܬܘܢ ܗܘܐ أنتم، ܟܝܡܝ ܗܘܘ هم. ܒܝܡܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܒܝܡܝܐ. ܝܡܐ ܒܝܡܝܐ. ܒܝܡܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܒܝܡܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܒܝܡܝܐ ܝܬ ܗܘܐ، ܒܝܡܝܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܒܝܡܝܐ ܝܗܘܐ، ܒܝܡܝܐ ܝܗܘܐ، ܒܝܡܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܝܡܝܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܒܝܡܝܐ ܝܗܘܐ. ܡܝܠܝ حلفت. ܡܝܠܝ، ܡܝܠܝ، شوف هذه نسكتها. ܝܡܐ، ܡܝ، ܡܝܠܝ، ܡܝܠܝ، نحن أنا امرأة. ܡܝܠܘܟ أنت، ܡܝܠܟ أنت، حلفتي. ܡܝܠܗ هو، ܡܝܠܗ هي، ܡܝܠܢ نحن، ܡܝܠܘܟܘܢ أنتم، ܡܝܠܗܘܢ هم. ܡܝܘܐܠܝ، ܡܝܘܐܠܝ، أيوة، حلفت قبلا، حلفت. ܡܝܘܐܠܝ، ܡܝܘܐܠܘܟ، ܡܝܘܐܠܟ، ܡܝܘܐܠܗ، ܡܝܘܐܠܗ، ܡܝܘܐܠܢ، ܡܝܘܐܠܘܟܘܢ، ܡܝܘܐܠܗܘܢ. ܝܡܝܐ ܝܘܢ، حالف. ܡܝܬܐ ܝܘܢ، ܝܡܝܐ ܝܘܢ، ܡܝܬܐ ܝܘܢ. ܝܡܝܐ ܝܘܬ، ܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܡܝܬܐ ܝܘܬ. ܝܡܝܐ ܝܠܗ، ܡܝܬܐ ܝܠܗ. ܝܡܝܐ ܝܘܚ، ܝܡܝܐ ܝܬܘܢ، ܝܡܝܐ ܝܢܐ. شوف في حالة المؤنث نسكن الأولى هذه الياء الأول هذه. ܝܡܝܐ، ܝܡܝܬܐ، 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 ܝܡܝܬܐ ܝܘܢ، ܝܡܝܬܐ ܝܘܢ، ܝܡܝܬܐ ܝܘܢ، ܝܡܝܬܐ ܝܘܢ. ياء بالكاد يعني تسمع لأنه ساكنة هي مو متحركة، فتدمج أو تدمغ مع الحرف الثاني الذي هو متحرك. ܝܡܝܐ ܝܘܢ، ܝܡܝܬܐ ܝܘܢ، ܝܡܝܬܐ ܝܘܢ، ܝܡܝܐ. okay. ܝܡܝܐ ܝܘܢ، حتى لما نحن سريع نحكي يعني نقول ܡܝܬܐ ܝܘܢ، المرة تقول أنا ܡܝܬܐ ܝܘܢ، يعني أنا حلفت، حالفة أنا. ܝܡܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܡܝܬܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܝܡܝܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܝܡܝܬܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܝܡܝܐ ܝܗܘܐ، ܝܡܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܝܡܝܐ ܝܘܚ، ܝܡܝܐ ܝܬܘܢ، ܝܡܝܐ ܝܢܐ. okay. ثلاثي معتل الوسط والأخير، أخذنا المثال ܚܝܐ يعيش، ܚܝܐ، ܟܚܝܢ ܗܘܐ كنت أعيش، ܟܚܝܢ ܗܘܐ، يعني عادة كنت أعيش أنا في فلان مكان، يعني كنت معتاد أن أعيش فلان مكان في الفترة الماضية، في فترة من فترة. ܟܚܝܬ ܗܘܐ، كنت تعيش، ܟܚܝܬ ܗܘܐ كنت تعيشين، ܟܚܝܐ ܗܘܐ كان يعيش، ܟܚܝܚ ܗܘܐ كنا نعيش، ܟܚܝܐ ܗܘܐ كانت تعيش، ܟܚܝܚ ܗܘܐ نحن كنا نعيش، ܟܚܝܬܘܢ ܗܘܐ أنتم، ܟܚܝܝ ܗܘܘ أني. ܒܚܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، أنا كنت ما زلت أعيش مثلا، لما جيت عندي، لما هذه أنا كنت، لما حدث فلان شيء أنا كنت ما زلت أعيش في فلان مكان. ܒܚܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ فلان، ܒܚܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܒܚܝܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܒܚܝܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܒܚܝܐ ܝܗܘܐ، ܒܚܝܐ ܝܗܘܐ، ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܚܝܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܒܚܝܐ ܝܗܘܘ. ܚܝܠܝ، ܚܝܠܝ، حتى لما نحكي نقول ܚܝܠܝ، ما نلف كثير، نلفظها الياء، ܚܝܠܝ. ܚܝܠܝ، ܚܝܠܝ، ܚܝܠܘܟ، ܚܝܠܟ، ܚܝܠܗ، ܚܝܠܗ، ܚܝܠܢ، ܚܝܠܘܟܘܢ، ܚܝܠܗܘܢ. عاشوا، عشت، عاش، عشت، عشت، عشتي، عاش، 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 عاشت، عشنا، عشتم، عش، عاشوا. ܚܝܐ ܗܘܐ ܠܝ، كنت قد عشت. ܚܝܐ ܗܘܐ ܠܝ، ܚܝܐ ܗܘܐ ܠܝ، ܚܝܐ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ، ܚܝܐ ܗܘܐ ܠܟ، ܚܝܐ ܗܘܐ ܠܗ، إلى آخره. ܚܝܐ ܝܘܢ، عايش. ܚܝܬܐ ܝܘܢ، ܚܝܐ ܝܘܬ، ܚܝܬܐ ܝܘܬ، ܚܝܐ ܝܠܗ، ܚܝܬܐ ܝܠܗ، ܚܝܐ ܝܘܚ، ܚܝܐ ܝܬܘܢ، ܚܝܐ ܝܢܐ. ܚܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܚܝܐ ܝܘܢ، ܚܝܐ ܝܘܢ ܗܘܐ. كنت قد كنت عائشا فلان. ܚܝܬܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܚܝܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܚܝܬܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܚܝܐ ܝܗܘܐ، ܚܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܚܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܚܝܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܚܝܐ ܝܗܘܘ. رباعي سالم، أخذنا فعل جشم، جشم يجسم. خفت أحط الضمة ولا بعدين راح الأحرف تنفصل عن بعض. أشوف، أحاول أحطها. okay، بعد ما هسه لما أغلق أجي أفتحه من جديد، شوف هل الياء منفصلة عن الجيم نتيجة الضمة. غريب، ما أعرف ليش هل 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 هل, هل شو اسمه هيك. المهم يجسم، جشم يجسم، فعل رباعي. كي جشمنن، يعني هو نون هذه نفسها أصلية، والنون الأخرى هي نون الحاضر، الشخص الأول الحاضر، هذه حرف بتاعه. كي جشمنن و، كي جشمنن و المؤنث. كي شوف حتى هذه السريانية هون صارت ايدي راحت لنكو الفتحة السريانية بدل نقطتين، هذه الضمة العربية اللي هي الفتحة السريانية. كي جشمنتوا، كي جشمنتوا، كي جشمنتوا، كي جشمنن، كي جشمنوا، هذه لازم تحذف. كي جشمنوا، كي جشمنوا، كي جشمناوا، كي جشمنخوا، كي جشمنيتنوا، كي جشمنيوا. هذا لازم أول. جشمونة ونوا، كنت أجسم فلان شيء عندما أنت مثلا دعيتني وجئت أو صار فلان شيء، أنا كنت مستمر، كنت في حالة هيك. جشمونة ونوا، كنت أجسم. جشمونة وتوا، جشمونة وت، يجسم حتى يتخيل، يعني استعملها جسما. أنا جشمونة ون يعني أتصور، أتصور أو أتجسم شيء، أجسد. جشمونة وأخوة، جشمونة و، جشمونة وأخوة. أبونا هل يجسم يعني أتخيل؟ يجسم، يجسم حتى يجسم شيء، يجسمه واقعيا ماديا، ويجسم أيضا بالفعل، يتصور نفس هذه بالفكر. يعني الآن أنا أجسم أو أتصور في مخيلتي فلان شكل. أو الآن أنا أجسم من هذا الطين، أجسم عمل جسم هيك. أيوة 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 أيوة. يعني سواء كانت مادية طبيعية أو كانت معنوية في الخيال، يعني في العقل، تصوير، يعني يتصور، يصور ويتصور. okay. أيوة أيوة. جشمونة وتوا، جشمونة وتوا، جشمونة و، جشمونة و، جشمونة وأخوا، جشمونة تنوا، جشمن، جشمونة واو. تجسم مثلا الملاك تجسم في صورة امرأة مثلا، نقول تجسم يعني تصور هيك. جشمني تجسمت أو تصورت، جشمني أنا امرأة، جشمنخ أنت تجسمت، جشمنخ تجسمت هي، جشمن تجسم هو، جشمن تجسم وتصور، جشمنا نحن، جشمنوخ أنتم، جشمن هم. جشمن والي، جشمن والي أيضا امرأة، جشمن والوخ، جشمن والوخ أنت، جشمن والخ هي، جشمن والي هو، جشمن والا هي، جشمن والن نحن، جشمن والوخ هم، جشمن والن هم، جشمن والوخ أنتم، جشمن والن هم. جشمن نيون متجسم أنا، جشمن تيون متصور متجسم، جشمن نيوت متجسم أنت، جشمن تيوت متجسم أنت، متجسمة، جشمنا، جشمن تيوت متجسمة أنت، جشمن نيلة هو، جشمن تيلا هي، جشمن نيوخ نحن، جشمن نيتن أنتم، جشمن نينا هم، جشمن نيونوا كنت قد تجسمت قد تصورت، جشمنت ونوا أنا امرأة، جشمن وتوا أنت، جشمن جشمنت وتوا أنت تجسمت، كنت قد تجسمت، جشمن و هو، جشمنت وهي، جشمن وخ نحن، جشمنة أنتم، جشمن وهم. okay، رباعي معتل الأول كان سالم. معتول الأول أخذنا أخر، يتأخر يعني. كي أخرنوا كنت أتأخر يعني. كي أخرنوا أنا امرأة، كي أخرتوا أنت، كي أخرتوا أنت، كي أخروا هو، كي أخراوا هي، كي أخرخوا نحن، كي أخريتن وأنتم، كي أخريوا آني هم. أخوري ونوا، أنا كنت دا أتأخر لما أنت جيت، كنت يعني متأخر ذاك الوقت عن شيء. أخوري ونوا، أخوري وتوا، أخوري وتوا، أخوري واو، أخوري وا، أخوري وا، أخوري وأخوا، أخوري تنوا، أخوري وا. أخري تأخرت، أخري تأخرت أنا امرأة. أخرخ أنت، أخرخ أنت، أخر هو، أخر هي، أخر نحن، أخرخ تأخرنا نحن، إن تأخرتم، أخرخ تأخرتم، أخر تأخروهم. أخروالي تأخرت، أخروالي نعم أنا امرأة، أخروالخ أنت، أخروالخ أنت، أخروال هو، أخروال هي، أخروال نحن، أخروالخ أنتم، أخروال هم. أخريون متأخر، أخرتيون متأخرة، أخريون متأخر، متأخر أنت، أخرتيون متأخرة أنت، أخريل متأخر هو، أخرتيولا، أخرتيلا متأخرة هي، أخريوخ متأخرون نحن، أخريت متأخرون أنتم، أخرينا متأخرون هم. أخري ونوا كنت قد كنت متأخرا، أخرت ونوا كنت متأخرة، أخري وتوا كنت متأخرا، أخرت وتوا كنت متأخرة، أخر وكان متأخرا، أخرت وكانت متأخرة، أخر وخو كنا متأخرين أو متأخرون، أخرتن و كنتم متأخرين، أخر واو كانوا متأخرين. رباعي معتل الثاني مثل هيمن يؤمن، هيمن الثاني هو حرف علة. كي هيمننوا كنت أؤمن، كي هيمننوا كنت أؤمن أنا امرأة، كي هيمنتوا أنت، كي هيمنتوا أنت كنت تأمني تؤمنين، كي هيمن وكان هو يؤمن، كي هيمناوا كانت هي، كي هيمنخوا كنا نؤمن، كي هيمنيت وكنتم تؤمنون، كي هيمني واو كانوا يؤمنون. هيمون ونوا كنت دا آمن، أنت لما حكيتني أنا كنت دا آمن، لكن خليتني مثلا ما آمن. هيمونة ونوا أنا امرأة، هيمونة وتوا أنت، هيمونة وتوا أنت، هيمونة وهو، هيمونة وهي، هيمونة وخ ونحن، هيمونة وأنتم، هيمونة وآني. هيمني آمنت، هيمني آمنت أنا امرأة، هيمنخ أنت، هيمنخ أنت، هيمنه هو، هيمنه هي، هيمنن نحن، هيمنخ أنتم، هيمن هم. هيمن والي، هيمن والي، شوف هذه ساكنة. هيمن والي، هيمن والي، هيمن والخ، هيمن والخ، هيمن والي، هيمن والا، هيمن والن، هيمن والوخن، هيمن والون. هيمن نيون مؤمن أنا، هيمن تيون، هيمن نيوت، هيمن تيوت، هيمن نيلي، هيمن تيلا، هيمن نيوخ، هيمن نيتون، هيمن نينا. هيمن نيونوا كنت مؤمنا، هيمن تيوت، هيمن تيونوا كنت أنا امرأة مؤمنة، هيمن وتوا أنت، هيمن تيوتوا أنت، هيمن وهو، هيمن وهي، هيمن وخ نحن، هيمن أنتم، هيمن وهم. رباعي معتل الثالث مزيد يضيف، الثالث هو ياء. كي مزيدنوا كنت أضيف، كي مزيدنوا أنا امرأة، كي مزيدت وأنت، كي مزيدت وأنت، كي مزيد وهو، كي مزيدا وهي، كي مزيدخ ونحن، كي مزيديت وأنتم، كي مزيدي وهن هما. مزيود ونوا مزيودة ونوى، مزيودة وتوى، مزيودة وتوى، مزيودة و، مزيودة و، مزيودة وخوى، نحن مزيودة وأنتم مزيودة وهم. مزيد لي أضفته، مزيد لي أضفته، مزيد لخ أضفت، مزيد لخ أضفتي، مزيد له أضاف، مزيد له أضافت، مزيد لن أضفنا، مزيد لوخ أضفتم، مزيد لن أضافوا، مزيد والي أيضا أضفت، مزيد والي أضفت، مزيد والخ أضفت أنت، مزيد والخ أضفت أنت، مزيد والي أضاف هو، مزيد والا أضافت هي، مزيد والن أضفنا نحن، مزيد والوخ أضفتم أنتم، مزيد وال أضافوا هم. مزيد ديون مضيف أنا، مزيد تيون مضيفة أني أنا، مزيد ديوت، مزيد ديوت أنت، مزيد ديل هو، مزيد تيلا، مزيد تيلا هي، مزيد ديوخ نحن، مزيد ديوت، مزيد ديتون أنتم، مزيد دينا هم. مزيد ديونوا، مزيد تيوتوا، مزيد تا، مزيد تاوت، مزيد تاونوان أنا أيضا، مزيد تاو، مزيد دا، مزيد داوتوا أنت، مزيد تاوتوا أنت، مزيد داوى هو، مزيد تاوى هي، مزيد داوخ ونحن، مزيد ديت وهم، مزيد داوى، مزيد ديت وأنتم، مزيد داوى أن هم هم. رباعي معتل الرابع أو الأخير، ألدي يخدع، ألدي كي ألدنوا كنت أخدع، كي ألدينوا أنا امرأة كنت أخدع، ألدينوا، ألدن ألديا، كي ألدتوا كنت تخدع أنت، كي ألديتوا كنت تخدعين، كي ألديوا كان يخدع، كي ألدياوا كانت تخدع هي، كي ألدخ ونحن، كي ألديتن ونحن أنتم كنتم تخدعون، كي ألديوا هم كانوا يخدعون، ألديوا. ألدوية منوا أنا كنت أستمر بالخداع على الآخرين. ألدوية ونوا، ألدوية ونوا امرأة، ألدوية وتوى أنت، ألدوية وتوى أنت، ألدوية وهو، ألدوية وهي. شوف مرات ما في الشخص الثالث خاصة المفرد بين بين الرجل والمرأة ما في بعض الحالات فرق. وبعدين ألدوية وأخوة نحن، ألدوية وأنتم، ألدوية وهم. ألديري خدعت، ألديري خدعت وأنا امرأة، ألديلخ أنت خدعت، ألديلخ أنت خدعتي، ألديل هو، ألديلة هي، ألديلا نحن خدعنا، ألديلخ أنتم خدعتم، ألديل هم خدعوا عفوا. ألديوالي، ألديوالي خدعته، ألديوالي كنت خدعته، ألديوالخ خدعت أنت، ألديوالخ كنت خدعت أنت، ألديوالي خدعه، ألديوالا خدعت هي، ألديوالن خدعنا نحن، ألديوالوخ خدعتم أنتم، ألديوال خدعوهم. ألديون خادع أنا، ألديتيون خادعة أنا، ألدية وت خادعة، ألديتيوت خادع أنت، ألدية لهو، ألدية، ألديتيلا، ألدية من هنا لازم تاء. صار خطأ لأني باست سويت فما ما ما صلحته. عليه يجب أن أصلحها ويكون أيضا مثال أمام المشاهد حتى يعرف كيف نحن ألدية هذه تروح فتصير تاء إسقاط. ألديتيلا خادعة هي، ألدية وخ نحن خادعون، ألدية أنتم خادعون، ألدية هم، ألدية ونوا كنت خادع، ألديت ونوا، ألديت ونوا كنت خادعة، ألدية وتوا كنت أنت خادع، ألديت، ألديت وتوا كنت خادعة، ألدية وكانت كنت كان خادعا، ألديت وكانت خادعة، ألدية وخادعون نحن كنا خادعين، ألضية وكنتم أنتم خادعون، ألضية وكانوا هم خادعون. رباعي معتل الأول والأخير أو أو يطابق، وثلاثي الظاهرة ولكن رباعي لأنه أوله فتحة فيتشدد الثاني، أو واوين، يطابق، يطابق، وأيضا يوافق، يجي بمعنى في سياق معين يطابق شيء بالشيء، أو هو مطابق هذه، أو يوافق. كي أونوا، كي أونوا كنت أطابق، كي أوينوا، كي أويتوا، كي أويتوا، كي أويوا، كي أوياوا، كي أوخوا، كي أويتنوا، كي أويوا. أويونوا، أويونوا، أويوتوا، أويوتوا، أويوا، أويوا، أويوخوا، أويتنوا، أويوو. أويلي، أويلي، طابقت، وافقت. أويلي، أويلي أيضا مرة. أويلخ، طابقت أنت، وافقت. أويلخ أنت. أويل هو، أويل هي، أويلا نحن، أويلخ هم، أويل، أويلخ أنتم، أويل هم. أويوالي نفس دي، نفس هذا ولكن شوية أبعد منه، يستعمل أيضا. أويوالي، أويوالي، أويوالخ، أويوالخ، أويوالي، أويوالا، أويوالن، أويوالوخن، أويوالون. شوف هذه القسم الثاني كله نفسه في كل من الزمن، زمن المعين هو نفس الإضافة لهذه، بس يختلف الرئيسي، هو يختلف من سواء يكون اسم فاعل أو اسم فاعل أو من الجذر محور. أيوة. أويون، وهذا كله شارحه أنا كل واحد في مكانه. أويون، أويون أنا مطابق، موافق. أويتون موافقة كنت. أويوت أنت موافق. أويتوت أنت موافق. أويل هو. أويت، أويت لا هي. أويوخ، الخاء ما طالع، الخاء هوني طائرة، يا طيور الطائرة. أويوخ، أويوخ، أويتن، أوينا. أويونوا كنت مطابقا موافقا. أويتونوا كنت أنا امرأة مطابقة. أويوتوا كنت أنت. أويتوتوا كنت أنت مطابقة. أويونوا كان هو. أويتوا كانت هي. أويوخوا كنا نحن مطابقون. أويتنوا كنتم أنتم موافقون مطابقون. أويوو كان هو مطابق، يطابق، خليها أيضا يوافق، يطابق أو يوافق كذلك. العربي يوافق. خليه فاصلة أو فارزة. أيوة. أوه، هذه خلصنا من الرباعي ومن هذه. أما الميمي فمثلا هذا عنده ميمي، ليش؟ لأنه مفتوح الأول والثاني مشدد، ولكي نتجنب التجديد قلت عندنا هالفتوى هذه مطلعيها كانوا اللغويين تاعنا ويستعملوها كثير الناس، حتى يستعملوها بغلط، يستعملوها أكثر من اللازم بعض من عندنا. مآوي، فنقول ما نقول أوي، نقول مآوي، الميم الساكنة في البداية والحركة الأول، الأول الأصلي أليف، من كسرة، من فتحة قصيرة تصير فتحة طويلة فلا يتشدد بعده. فمآوي نفس المعنى، يطابق يوافق، المعنى نفسه فقط شكل الفعل ولفظه يتغير من متشدد مشدد مشدد إلى ممدود. كم أونوا، كم أوينوا، شوف هنا كي أونوا، أونوا مشدد الواو، أونوا أوينوا، هنا كم أونوا، كم أوينوا، شوف غير مشددة مسكونة. كيم آوتوا، كيم أويتوا. هي طبعا أحلى هيك هذه. كيم آوخوا، كيم آويوا هو، كيم أوياوا هي، كيم آوخوا نحن، كيم آويتن وأنتم، كيم آويوا هم. مأووية ونوا، مأووية ونوا، مأووية ونوا، مأووية وتوا، مأووية وتوا، مأووية و، مأووية و، مأووية وخوا، مأووية وختنوا، مأووية واو. مأويلي، مأويلي، مأويلوخ أنت، وافقت، مأويلخ هي، مؤويلة هو، مؤويلة هي، مؤويلا نحن، مؤويلوخ أنتم، موال هم أو موالي له موالي. شو هذا؟ هذا زائد، هذا جاء من غير مكان هون. ليش هون زيادة؟ بدي واحدة. موالي، موالي، موالوخ، موالخ، موالم، موالة، موالة، موالوخ، موالن. أيوة هون في نقص لازم. أيوة موالي. هنا المؤنث ما ذاكريها، هذا صارت شو اسمه. فإذا خلي نمشي نعمل أيضا، يكون مثال أمام المشاهد كيف نحن نعمل هذه، كيف نكتب. كم هو النقاط والهذه، إيش قد هو كثير يعني الكتابة. فموالي موالي هذا كان نقص، لهذا هون صار نقص. okay. أو أويوالي، مؤويوالي أنا امرأة، مؤويوالخ، مؤويوالخ أنت، مؤويوالي، مؤويوالي هو، مؤويوالي هي، مؤويوالا نحن، مؤويوالوخ أنتم، مؤويوال هم. مؤويون، مؤويون، مؤويتون، مؤويت، مؤويون، مؤويتون. أنت امرأة، أنا أقول، أنا إذا أقول امرأة أنا مؤويتون. مؤويون، مؤويوت أنت، مؤويتوت أنت، مؤويلة هو، مؤويتلة هي، مؤويلة، مؤوية وأخوة نحن، مؤوية وأنتم، مؤوية واو هم. مؤوية ونوا كنت موافقا، مؤويتين، مؤويت ونوا كنت أنا امرأة موافقة، مؤويوت وأنت كنت موافق، مؤويت وت، مؤويت وتوا، ليش هون مؤويت وتوا، وتوا. okay. مؤويتوت، مؤويتوتوا، مؤويوا، مؤويوا، مؤويوخوا، مؤويتنوا أنتم، مؤويواو هم. بهذا نكون قد انتهينا. هذا جدول لكل الأنواع، 6 أنواع الماضي، ولكل أنواع الأفعال أيضا، سواء الثلاثية أو الرباعية، السالمة منها والمعتلة بأنواعها. كل هذا يكون كقاموس للفعل، تصريف هذا الفعل في الزمن الماضي حقيقة. حلو جدا، حلو يقدر يرجع الجدول حالا يعرف أنه كتب غلط، أو هذا كاتب إذا غلط كاتبه هاي أو صح كاتبه، فهون هذا هو نموذج يعني للصحيح، الصحيح. يسلم ايديك، يسلم ايديك. شكرا. هذا طبعا يراد له شغل، ها يعني معلوم ولا شو؟ ما سهل، ما سهل هذا، من كثر ما ادوخ مرات انسى اكتب هذه، انسى اقل. ايوه ايوه، ولكن نشكر الله يعني سلامة صارت، طلعنا منها سالمين، سالمين غانمين، غانمين. هذه ليش راحت هيك؟ شو هال هذه؟ ليش زعلان علينا رايح على طرف هذا؟ ما أعرف. هون نكون انتهينا من الماضي، يعني الحاضر والماضي كل انواعه. نجي على المستقبل. اذا خليه للحلقه القادمه، لانه الحلقه القادمه ان شاء الله ناخذ زمن المستقبل ان شاء الله. هذا صار 50 دقيقه. okay، كافي كافي. ايه كافي، خير وبركه. شوية هو أيضا يدوخ هذا، لأنه كثير هي كل التصاريف هذه تدوخ في كل اللغات حقيقة. إيه أكيد أكيد أكيد. طيب أنا إيه أبونا اقطع الميكروفون عندك، الميكروفون والمشاركة مشان نعم. نكلم المشاهدين. قيم المشاركة من هون وسكر الميكروفون مشان ما يطلع. الميكروفون أسكر. أيوه. أولا أشكر أبونا شمعون وأشكر جميع المشاهدين، وأرجوكم أن تكتبوا ملاحظاتكم على اللي سمعتوه، ولا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس حتى تصلكم الأشرطة القادمة. وحذاري حذاري لا ترجعون على موضوع أشوري وسرياني، أنا حنشر لكم مقطع صغير في هذا الموضوع اليوم حالا سريعا، فانتبهوا. من يشتم أو يتهجم سوف أقوم بشطبه. يلا. وأنا أقول أستاذ اسمح لي كلمة. فضل. اللي عنده ملاحظات مثلا، عنده دلائل شيء، خليه يكتب، يجيب دليل على أنه هو غير موافق، أنه هيك هذا أو خرافة هذه ما في، خليه يكتب. إذا يكتب لي مباشرة وأنا أدخل معاه في شات ما في مشكلة، يعني هذه ما في مشكلة، ما في داعي لا للغضب ولا للتهجم ولا هذه، إنما فكرك هي غير شكل، قل فكرك مو مشكلة، ولكن قل له بطريقة علمية، بطريقة رياضية. تمام؟ إيه، أنا أتفق معك. شكرا لك أستاذ سامي، أنا متشكر جدا على صبرك أيضا، شكرا لك. إيه لا لا، أنا معك جدا سعيد، بس أنا بدي صبر طويل مع هذول بعض المعلقين اللي عقلهم وسوس. على كل الله يسامحهم، الله يسامحهم، اغفر لهم يا أبتي فإنهم يفعلون ما لا يعملون، لا يعلمون ما يفعلون. okay يا أبونا، أتمنى لك رمشة بريخة، وإلى اللقاء في حلقة سابقة قادمة إن شاء الله. السلام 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 السلام.